السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. يوم جديد وفيديو جديد، نتمنى تكونوا بخير. اليوم نقدم لكم إن غوسات اسمها لحم عجين ولا كالكشوز. هذا يديروها السوريين، يديروها العراقيين كيما البيتزا. مسح تجي رقيقه خلاص. هنا عندي كيلو فرينه، عندي ان بو تاع ياغورت ناتوريل، بيضه وزوج مغارف زيت وملح وشويه خميره. باش الخميره ما نديرش بزاف، درت غير شويه باش تجيني لاباط نتاعي ما تطلعش بس تقعد طريه. ونبل بالماء ما دافي، بصح ندير العجينه نتاعي شويه طريه افيك لا مان. فرد يد نحاول نعجنها، ندور مليح. راكم تشوفوا فيا كيف ندير فيها. دركا نغطيها نخليها تطلع. في الوقت هذاك جو بريباري ندير لافارس تاعي. انا نقي في البصله، بصله ثوم. بالنسبه لافارس نرحيهم، راكم تشوفوا فيهم كيف تشوفوا فيها كيف تجي. المهم هذه هي انا نشوف. المهم كاينه تشوفوا نقي في الثوم. المهم نقيهم ونرحيهم في لو بتي ميكسور هذاك بس باش لافارس تاعي ما تكون. هذوك تشوفوا كيفاه كلشي نميكسيه. المهم البصله نحاول كيفاه كمسه باش تشوفوا كلشي على طبيعته. المهم هكا. المهم نميكسي. هاني نحاول نمشي الفيديو فيت كومسا جو برون با بوكو طون باش في الساعه باش ما تملوش من الفيديو تاعي. لازم ما ناخذش بزاف الوقت. هنا عندي بصله، عندي كعبات زوج كعبات طماطم. بصح الطماطم نتاعي نديرو نقصو هكا عشوائيا بك لا ماء باسكو راح نميكسيه. انا نحيت له لابو من قبل، نميكسيه في كمسا. نحيت له الزريعه هذيك تاعو داخل لي بيبا هذوك تاعو داخل، ونرحيهم. نرحي طماطم ونحطوها كوتي تاع كوتي البصله والثوم. هاكم تشوفوا فيه كيفاه جا. سما هذه هي لافارس اللي راح نديرها مع لا فيونداشي باسكو لافارس بزاف لا تيا با مون با بوزوا بوكو دو فيونداشي، غير شويه بركه. سما قد ما تكثر الحوايج هذو ونا با بوزوا بوكو دو فيوند، غير شويه بركه. يسمى يتخلط مع لي زانغريديون. هذا يجي اسمه يجي هاز روحو. اللي ما عندوش بزاف فيونداشي اسمه لي لا كونتيتي اللي عنده تكفي. هذه انا درت الفلفل. تقولي لي درتي بزاف الفلفل حار، بس مالوغوزمون الفلفل عندنا هنا ماشي حار، راهو ناقص خلاص. بوغ سا هذا الفلفل اللي درته راهو تقريبا ماهوش حار. اني درت الزيتون نقي فيه، درت نقص فيه بليتو زيتون كحل. وكاين هذاك درت دبشه ومعدنوس انا حتى هي قصيتها شويه تحكم سا باش هي ماشي ميكسيتها. هنا نخلط ندير طماطم، ندير لي زونيون والثوم، وندير الفلفل ودبشه ومعدنوس وشويه زيتون، ونحاول نديرهم. ولي زيبيس بالنسبه لي زيبيس عندي راس الحانوت، التوابل. وهنا عندي الكزبر، وعندي طماطم كونسونطري ان بتيت كويير، طماطم نتاع الباطا، وملح، ان بو سيترون. وانا نسيت ما قلت لكمش انا درت شويه سيترون في لاباط. هنا نحاول نخلطهم مليح ببعضهم حتى يدخلوا. نحاول نعجنها افيك لا مان، نعجن توت لي زانغريديون، نخليهم يدخلوا في لا فيونداشي باش لو غو يجي ميم غو. المهم هذه هي لا فارس. نكملها ونخليها كوتي ونروح للعجين تاعي. تشوفوا فيها نحاول كيف انا نعجنها طري بيان. بالنسبه للعجينه راهو طري، يعني درت ان بو دو فارين ونهبط العجين تاعي. نحاول ندورو في لافارين باش ما يلصقليش يجيني فاسيلمون نخدم به. ونحاول نديرو كوما بودان هكا في الطول. نديرو هكا طويل. اللي ما يعرف لو بودان ما نديرو هكا طويل ونقصوا هذيك نقصوا بالموس. الموس تاعي نديرو شويه في لافارين باش ما يلصقش في لاباط باسكو لاباط راهي طريه. ونقصوا غير دي بتيت بولات هكا باسكو راح نديرها غير دي بتيت بيتزا صغار، ماهمش دي غروس ولا هاك. ينجم واحد ياكل 2 3 فاسيلمون. راكم تشوفوا فيهم اني قرصتهم
ونحطهم في لافارين باش ما يلصقوليش، ومن بعد نغطيهم نخليهم يتحطوا شويه. درك ها كيف نكعبر فيهم مي يلفو فار لافارين. لازم ديروا الفارينه في يديكم باش ما تلصقش العجينه. نديرهم نكعبرهم بيان ونحطهم في ديك السنيوه هذيك ونغطيهم بك لو فيل اليمونتير ونخليهم مده المومون كي يتحطوا باش نجي كي نخبزهم كي نحلهم يجيوني فاسيلمون. ها راكم تشوفوا فيهم كيف ندير فيهم. اتمنى يكون يعني واضحه يعني حاجه فاسيل. هذه درتها يسمى في بوغ باسكو راني ندير في شوال اني نصوم. سي بور سا شاك فوا جو في ان غوسيت اليوم درت شوربه فريك ودرت هذه كاين سالاد مع البركه. هاكا تشوفوا فيها. دروكا نرجع نخبزهم باش نديرهم يطيبوا. بالطياب بالنسبه للطياب ما تطولوا لهمش بزاف، قويو بالفور ان بتي مومون طفيو عليه خاطرش راهي رقيقه كانت تخليوها تتمص تجي ناشفه. اسمها انا الفور تاعي سي با ماشي الفور هذاك اللي مليح اللي راهو اسمها درتها ماهيش يعني الطياب اللي كنت ننتظر فيه، بس يعني مليحه. هذيك كان بابي كويسون. حطيت لابا هاني دورتها شو كيف خبزتها، حاولت رققتها كومبليت مردتها رقيقه. كي دي فوا كي تشوفوها تقولي ان ساندويتش هذاك تاع لو تورك هذاك لا باتا بيتا، الخبز تاع لو بيتا هذاك رقيق، بس ماهوش كيما هذاك هو شويه شاد روحو على هذاك لا باتا بيتا. هذه هي المهم اني نخبز فيهم نكمل لا كونتيتي اللي عندي ومن بعد نديرهم. يعني هو حاجه فاسيل. ينجم واحد بركه يدير فيت العجين ويوجد لافارس قبل كومسا باش ينجم في ساعه يدير العشاء ولا. ها هي لا المهم نتمنى تكون يعني عجبت لكم وسيوها. راهي سيرتو بور لي زونفون يشتيو لو بيتزا باش ديري بيتزا هكا توجدي بزاف صوالح. هذه غير دي بتيت شوز فيت افيك لو ميكسور. في ساعه حنا وجدنا وجدنا كل شيء. المهم نكمل لا كاتريام نتاعي ومن بعد نبدا نوجد نديرها لا فارس ونديرها طيب. وهذه هي هذا هو الفيديو تاع اليوم. ويعني ميرسي بوكو بور لي كومونتير. الناس يديروا لي كومونتير راهم يشجعوا فيا. يعني لي كومونتير تاعكم كامل يعني مدايرين اسمع يعطيو لي الكوراج دو كونتينوي. بس سمحوا لي راني ساعات ندخل الفرنسي يعني ما نلقاش لي مو. ساعات كي نجي نهضر الفرنسي جاريف با تروفي لي مو ان فرونسي فو جو شيرشي اون اغاب. وساعات كي نحب نهضر بالعربيه ما نلقاش كلمه بالعربيه نحوس عليها في الفرنسي. سمحوا لي يعني نحاول المستحيل باش نلبي لكم يعني رغبتكم. بس جامغ بيان يعني في الايامات اللي جايين ان شاء الله ندير ان فيديو اون فرونسي. بس سمحوا لي اللي عجبت له لا غوسيت اون فرونسي كي ندير ان فيديو اون فرونسي اللي عجب له لو فيديو اون فرونسي عجبت له لا غوسيت يحبوا نديرو بالعربيه يعاود لي نديره له بالعربيه ما كان حتى مشكل. باسكو عندي ميزامي يحبوا دي فوا دي غوسيت اون فرونسي. سي بور سا جامغ بيان دو فار بليزير بور ميزامي. نحب حتى انا ندير لهم وهما يعني ناس ملاح معايا. الفو لازم نرضيو توت لي كوتي. وسمحوا لي ساعات ما نلقاش نقول لكم خاطر شكون قالوا لي في الكومنتار باللي هضري بالعربيه. مي نهضر بالعربيه مي دي فوا ما تروح لي الكلمه نقعد نمهمه ما نلقاش واش راح نقول نرجع سمحوا لي. هاني درت لا فارس عدت نهضر ونسيت واش قاعده ندير. لا فارس خبزوها فوق العجين حاولوا ترقوها اي تجي رقيقه حتى لا فارس ما تجيش هذيك اللي محطوطه بزاف. حطوا لا فارس وخبزوها هذيك لا مان باليد خبزوها ودرت لها غير شويه حبيبات زيتون ودركا نحطها طيب. ومن بعد هذا هو من بعد هاي طابت كيفاه جات تدور هك. او هو شويه الفور تاعي ماهوش يعني توب يعني ان شاء الله في المستقبل نبدل الفور مي با بور لو مومون ماهوش درك. ها هو درت شويه وحده بالفرomage وهذيك هذه لا فينيغريت لا صوص تاع السلطه حطيت على لي كوتي. هذه هي هذا هو لو بلان تاع اليوم. نتمنى يكون يعجب لكم.
يعني دوكا نروح نحطو في لاطابل في لاسالامونجي وتشوفوه. ها هو ها هو اذا درت لاسوب، درت شوربه فريك، درت اليوم ظهرت لي درت شوربه فريك، وكاين هذاك كاين خبز تاع الترك تاع الاتراك تاع الترك تاع لو بان تورك شريناه، وكاين هذه لو بيتزا هذه يقولوا له با فيوند، با فيوند ولا جو سي با، لحم بالعجين، يقولوا اللحم بالعجين. هذه هي مطابل، تكون نتمنى تكون